إلا عندك الباك اذا هاد la vidéo مهم ليك بزاف. غادي نوريك جميع المدارس والمعاهد اللي محلول فيهم التسجيل حتى الآن، وغادي نعطيك حتى تواريخ التسجيل وحتى انتهاء التسجيل وفين غتسجل وكيفاش غتسجل. خليك معايا حتى لاخر la vidéo، حيت ممكن تلقى مدرسة ما كنتيش عارف بلي حالين التسجيل او لا كاينه اللي تلقاها في هاد la vidéo. ما تنساوش تشاركوا في la chaîne، تفعلوا الجرس، بارطاجيو la vidéo مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما من هاد المدارس هادو. من بين اهم المدارس اللي حالين دابا التسجيل كاينه منحة التعليم العالي. بالنسبة لاخر اجل هو شهر 10 نهار 18. تسجيل الطلبة الجدد في مؤسسة الجامعة ذات الولوج المفتوح اخر اجل شهر 10 31 2026. مباراة الولوج l'IST و l'IFST سنة 2026 آخر أجل شهر 10 نهار 29 2026. إجازة في التربية l'ENSI، l'ESF، l'IFSI اللي كاين آخر أجل لشهر 10 23 2026. إذا كنتو باقي ما تسجلوا في المدارس هادو فهذا الوقت اللي تسجلوا فيهم. غنشوفوا المدارس الأخرى. واللي هما معهد مهن الرياضة بالقنيطرة MSC قنيطرة آخر أجل شهر 10 22 2026. معهد علوم الرياضة بفاس اللي آخر أجل ديالو شهر 10 نهار 31 2026. معهد علوم الرياضة بسطات آخر أجل شهر 9 نهار 5 فيه 2026. المعهد العالي للصيد البحري بأكادير اللي آخر أجل فيه هو شهر 8 نهار 17. مدينة المعن والكفاءات CMC اللي كاين في الرشيدية فاس وكلميم. المعهد الملكي للتقنيين المتخصصين في المياه والغابات اللي غادي يبدا التسجيل من 8 24 2026 حتى ل 9 7 2026. معهد الأشغال العمومية اللي حتى هو غيبدا شهر 8 21 2026 إلى 8 31 2026. معاهد الهندسة المعمارية والتعمير اللي حتى هو التسجيل 8 31 فيه في 2026 إلى غاية 9 6 2026. مع التكوين في مهن الخبازة والحلويات آخر أجل شهر 9 30 2026. مختبر طب الأسنان الاصطناعي ومساعد طب أسنان اللي هو آخر أجل شهر 8 نهار 30. بالنسبة لهاد المعاهد هادو اللي ذكرنا تتسجلوا قبل التوقيت، وكاينين معاهد اللي حاليا كيديروا الاختبارات الكتابية أو الانتقاء. ويعطيكم شي وقت كعرفوا باللي راه داخل فيه انتقاء مباراة الولوج إلى غير ذلك. أما فترة التسجيل راها باينة.